حينما نقول السياسة أولا فضمنيا نحن نتحدث على أنه هناك تغييبها على أن تكون في هذه المرتبة، معناه أن هناك ما يسبقها في الواقع، وأنه آن الأوان لكي نعود إلى السياسة وأن نجعلها هي حجر الزاوية وهي نقطة انطلاق في التعامل في مشروع التنموي الديمقراطي. لكن أيضا يمكن للسياسة أن تكون أداة لإفشال مشروع التنموي الديمقراطي وليس فقط لإنجاحه. وربما هنا يكمن يعني السؤال المفصلي الذي قد نتحدث فيه. 2 أو 3 أذكر وأنا جنبي حفيظ وسارة أن في لحظة ما من الحياة السياسية رفعنا الحقيقة أولا على أساس أنه كانت السياسة موجودة، وكان المطلوب هو أن تكون الانتخابات تعكس حقيقة ما يقع ولا يكون هناك تزوير، وأيضا كصدى بعيد لما قاله الشهيد المهدي بن بركة بأن السياسة الحقيقية هي سياسة الحقيقة إلى آخره. لكن يبدو أننا اليوم ندافع على عودة السياسة، وأكثر من هذا نعبر عن خوفنا. وأعتقد أنه يعني المعالجة لا يجب أن تقتصر فقط على الخوف على غياب السياسة، بل أيضا يجب أن نخاف من عودة غير مؤمنة للسياسة بطرق غير سياسية، كأن تعود عن طريق الشارع أو طريق الصدام أو تعود عن طريق الصراع إلى آخره. وبالتالي أن هذا المضمار ديال السياسة أولا يمكن أن يتفرع عنه العديد من العناوين الفرعية. نحن اليوم نطرح سؤال في أجواء وطنية على بعد المسيرة، وقد أولاها الأخ رفيق الأمين العام مكانتها في التحرير وقضية الأرض في هذا المسار الديمقراطي. وأعتقد أن أهم شيء يجب أن نستخلصه مع هذه الذكرى وهو أن اللحظة الوطنية لا زالت مستمرة. ماذا تعني؟ أن كانت هناك مجموعة من محاولات في السبعينات وفي الثمانينات وفي التسعينات وحتى في الألفية من أجل أن تكون قضية الأرض والتحرير والعبور التاريخي إلى آخره مبررا لإقبال السياسة كما بدأت في المشروع الوطني التحرري الأصلي. وبالتالي ترفعت شعارات عديدة، منها شعار ديال الأحزاب والسياسة لمغاربة ما بعد المسيرة إلى آخره. وبالتالي هذا الديدن لم يغيب وظل حاضرا. يجب أن نطرح السؤال بعمق أكثر من يعني إعطاء الأحكام. لماذا يستمر هذا الشكل؟ ولماذا يعود في كل مرة؟ ولماذا تكون الحاجة إليه في ترتيب وفي تأتيت المشهد السياسي؟ أعتقد أنني أيضا لابد أن أعرج على أنه في بناء الدولة الديمقراطية دزنا واحد الفترة من تاريخنا من المشروع الوطني التحرري كما اتفق عليه المغاربة وكما تأسست في أدبياتنا وكذلك كما تعبأت عليه القوى الوطنية إلى مشروع بناء هذه الدولة الوطنية الديمقراطية. وفي لحظة ما لم تكن هناك الأشكال الديمقراطية موجودة، وتكلم عن الفترة ديال عبد الرحيم بوعبيد في الحكومة والمهدي بن بركة على رأس المجلس الاستشاري الذي كان معينا بشكل أو بآخر. وبالتالي لم تكن هناك المواصفات التي تواضع وتعرف عليها العالم فيما يتعلق ببناء المؤسسات الديمقراطية إلى آخره. ولكن ذلك لم يمنع من وجود مشروع تأسيسي أساسي لا في المؤسسات المالية ولا في المؤسسات الاقتصادية ولا التحرير الاقتصادي إلى آخره. لماذا أقول هذا؟ ليس فقط من باب التذكير التاريخي، ولكن أيضا لكي أعرج على كل ما يتعلق يعني بالأوليات ديال الدولة الوطنية كما ربما ترسخت في ذهننا. أولا نحن شعب ربما خرج من المرحلة ديال الاستعمار، وجد نفسه في تاريخ وفي يعني تراث كبير للدولة الوطنية، على عكس أزيد 110 أو 111 دولة في الأمم المتحدة اليوم لم نكن يعني نتيجة استعمار، بل أن المغرب كدولة أمة موجود عكس العديد من الدول التي صنعت وليست لها أي يعني دين ترده للتاريخ، بل هي
كما يقال بنت اليوم أي منذ الاستقلال. هذا أعطانا بأنه المغرب ربما أو الشعب المغربي من الشعوب التي تعلمت ومارست السياسة في استقلالها مع قادتها، وطورت صراع الديمقراطية ضد قادتها. بمعنى أنه يعني الجملة هو أنه ربما الشعب المغربي من الشعوب التي يعني بنت الدولة الأمة من بعد الاستقلال مع القادة، سواء كان قادة سياسيين وطنيين ديمقراطيين أو قادة أو الملكية إلى آخره، ومن بعد طورت ومارست الديمقراطية ضد قادتها. هذا استمرار اللحظة الوطنية ذلك تحيلنا على جوج المعطيات أساسية. المعطى الأول هو أنه لا يمكن أن يوجد بلد ودولة بدون أن يكون للتراب نوع من الاستقلالية الاقتصادية، وهذا اللي كيخلي مركزية طرح المشروع الاقتصادي في التنمية. وأيضا لا يمكن أن نتحدث بدون بناء مجتمعي مهيكل يجعل للطبقة الوسطى دورا مركزيا، أولا فيما يتعلق بتدبير العلاقة ما بين النخب الحاكمة وبين لماس الجماهير، وأيضا فيما يتعلق بتنشيط الديمقراطية، وأيضا فيما يتعلق ب يعني اللجوء إلى السلم في حل التناقضات. غير باش ما نبقاش هذه اللحظة نقول بأن المغرب دبر الفترة على الأقل من 2011 بمبدأ التوافقات الكبرى، قول من 2010 في الواقع. كاين اللحظة ديال الدستور، كاين اللحظة ديال الإنصاف والمصالحة، كاين اللحظة الجهوية، كاين اللحظة المدونة إلى آخره. ولكن يمكن نقولوا بأنه أهم شيء كان بالنسبة لنا هو أن المغرب تطور بديناميتين، كما هو الحال بالنسبة للدستور مثلا. إلى أخذنا كمثال، كاين هناك دينامية الأزمة اللي كانت كتبين بأن هناك أزمة في الممارسة السياسية، وربما ستكشف عن وجهها بشكل أقوى في فبراير 20 فبراير. وهذه الأزمة كان لا بد لها من خروج ومن إصلاح هرمي أي من الفوق، ثم كان هناك دينامية تراكم وهي اللي كانت فيها الإصلاحيات الأساسية، سواء قبل العهد الجديد أو معه منذ حكومة التناوب، ثم هيئة الإنصاف والمصالحة اللي خلقت واحد الشرط جد متقدم في صناعة البناء الديمقراطي. أنا أعتقد أن إحدى معالم تضعضع وضعف ديمقراطيتنا الناشئة وهو أن الانتخابات تستعمل في حياة كثيرة من أجل قتل السياسة، بل أنها أنتجت واحد النخبة. يمكن تشوف البرلمان وتشوف الجماعات إلى آخره بشكل عمودي من أعلى حتى لتحت، من البرلمان والحكومة حتى الجماعات حتى الجهات إلى آخره، تكاد تبدو متجانسة إما في الحلال وإما في الحرام، لكنها السلطة ديالها تزاد وكتنمى. هذا واحد المعطى أساسي. ومقابلها في المؤسسات الإنتاجية وفي دوالب القرار إلى آخره تقريبا نخبة أيضا متجانسة اجتماعيا، وهي قليلة العدد ومحدودته وتنسى الشعب. اثنين، في ما تفرزه الانتخابات هو أن نحن أمام إغلاق للحقل السياسي تم سماه اتحاد بالتغول، ولكنه في الحقيقة هو إغلاق للحقل السياسي يتماشى مع الطبيعة المرادة للانتخابات من بعد وما يراد للسياسة من بعد. معني أقول أنه إذا كان شي حاجة جابها الدستور ديال 2011 بدون لف ولا دوران وبوضوح هو مصدر الشرعية إلى أي حد. الأحزاب السياسية لا سيما ما بعد 2011 دافعت على سيادة الشرعية، السيادة الشعبية في إنتاج الشرعية، أي الانتخابات أي الاقتراع، لا في الفصل 41 ولا 42 ولا 47، أي أنه بدون لف ولا دوران هناك منصوص بأن السيادة تمارسها الأمة عن طريق ممثلها وانتخابات حرة. بالتالي كاين عندنا شرعية الانتخاب،
وسيادة الانتخاب إلى أي حد دافعنا عنها. يجب أن نتذكر بكل تواضع وبكل إنصات وكل روح ديمقراطية أن الأولويات ديال الحقل السياسي المغربي ما بعد 2011 لم تكن بالضرورة هي تقوية هذه السيادة الشعبية وشرعيتها في القرار وفي توسيع، بل أنه يعني نقدر نقول شرعية التعيين إيمانات. ونحن نتذكر، كنت نتمنى كان بقى الأستاذ عبد الإله باش نتفكر الكلمات اللي كيقول اللي بغى يشريها لي مع الملك يبعد ويقني، وكأن الأمر أن الأولويات وحدث كثير مع الكثير من الإخوان، لأنه كان يقود التجربة ماشي لأنه إسلام. الموقف أن كانت الأولوية هي تطبيع الوجود داخل الحقل السياسي، وأنه الأساسي وهو تكون هذه التجربة ضمن الحقل السياسي وما يكونش عليها فيتو ويكون قبولها داخل كذا. ومنها كانت حتى تجربة ديال ربط البي جي دي زائد الكتلة الديمقراطية. ولا زلت أذكر الحوار اللي تم ما بين الجريدة كذا: هل تريدون أن تجعلوا من عابد الجابري ناطقا رسميا باسم الحكومة؟ هذا النقاش الذي حدث، أن التجريب اللي تم وهو أن سلطة التعيين بقات. سنعود إلى علاش كاين في الأصل المغرب. لا يمكن أن نتحدث عن السياسة والقرار في المغرب إذا لم نستحضر مسألة أساسية، هو تراكب السجل الدولة الوطنية ريجيست ليتا ناسيون مع الدولة الإمبراطورية ليتا امبيريال، موجودين كنشوفوهم عين رأي العين، لا في طنجة ولا في العديد من القضايا ومن القرارات، وموجودة. وهناك تطور، هناك أشياء كثيرة، ولكنها ما موجوداش غير فقط في الديكور ديال المامونية ولا في الطقوس ولا كذا، بل أيضا في تكنولوجيا صناعة القرار وتكنولوجيا. هذا علاش خصنا نقولوا ما هي الأسئلة التي ننتجها نحن في 25 سنة حول النظام وحول فاعليه المركزي. هذه هي الشجاعة. أعتقد الشجاعة هو أن يعني نؤمن بأن الفكر يتطور، وأنه ما يمكنش شيء 25 عام كل هالشيء ما حصل فيها حتى شي حاجة اللي تخلي لنا أسئلة جديدة. منطلق التراكم، منطلق التحول، كيف نفسروا لا 20 فبراير ولا الريف؟ هل هو الإجهاد الترابي تيريتوريال؟ هل كاين مشكلة ديال الإجهاد الديمقراطي؟ ولكن كيف نفسروا؟ واش هو تمرد؟ واش هو عصيان؟ واش هو ثورة أو تحول بفعل كتابة الفعل الاجتماعي، أو هو وقائع السلطة إلى آخره؟ خصنا نطرحوا أسئلة. وأعتقد أن من الأشياء التي يجب أن نقولها لأنفسنا كيساريين وإلى أي حد لنا تحليل موحد. أولا، حيثما وجدت السياسة، الدولة، فاعلها المركزي، الأحزاب، الحكومة، البرلمان، الفضاءات الجماعية الترابية إلى آخره، حيثما توجد سياسة في الإعلام إلى آخره، هل هناك تحليل؟ هل هناك يعني عندنا نفس الفهم لهذا التحول الذي تم؟ العنصر الخامس، واسمحوا لي كان نتكلم، كنجيو القرار التعيين أو سلطة التعيين. كاين أول شيء أهم يهمنا جدا بالنسبة للسياسيين، وهي مجالس الحكام، مجلس المنافسة الذي يعتبر، وأنا كنتكلم مسؤولية السي موسى والسي اليماني، تمثل المنافسة للاقتصاد ما تمثل الانتخابات في الديمقراطية. ما الذي يحدث في أمام أعيننا؟ وأنه تم تحييده بطريقة أنه لم يعد له أي سلطة. نفس الشيء بالنسبة لمحاربة الفساد، نفس الشيء بالنسبة للإحصاء، نفس الشيء بالنسبة. هل وجدتم في تاريخ الليبرالية والأحزاب الليبرالية أو النيو ليبرالية أو ليكس ليبرالية يعني منظومة اقتصادية سياسية فكرية تعارض محاربة الفساد؟ هل هناك منظومة من هذا التيار إلى آخره تعارض المنافسة؟ هل هناك من تعارض الأرقام والإحصاء والدراسات؟ إلا هذه
الحكومة وهذا التشكل. ولا أعتقد أن الأمر يتعلق غير يعني بتشكيل حكومي أنتجته الأرقام أو الرياضيات الديمقراطية، بل أن هناك بالفعل واحد العملية صعيبة جدا ديال الانتقال، هي ديال التوازن ما بين سلطة التعيين وسلطة السيادة أو سلطة الاختراع، واللي خصنا نفكروا فيها. ومن بواحد العملية اللي يعني جوهريه، واعتقد انني لا يمكن ان استمر بها زعما بدونها كيسير، وانه كاين هناك واحد النوع من التشاؤم في الفكر، وكاين واحد التفاؤل في الاراده. ولا يمكن ان اقول بانه يعني واحد الربع قرن انه لم يحقق شيء في هذا التفاؤل. ايضا لا يمكن الا نفكر كيف فكر الفاعل المركزي في نفسه الدستور، ونشوف هل هناك احترام للدستور. انا في تقديري هناك احترام للدستور كما هو محطوط من طرف الفاعل المركزي الذي حدد وظيفته. الملكيه اليوم ملكه يعني موجوده بوظائفها وبوظيفتها، وحددها خطاب 9 مارس وركزها الدستور. اثنين، اسلوب التوافقات، لم اقصد فقط توافق يعني الرحيمي ماتريسيال اللي بدا مع الحركة الوطنية واستمر إلى آخره في 75 واستمر أيضا في مراحل حرجة متعددة. التوافقات الأساسية اللي تمت حول الدستور، لجنة الدستور ولا لجنة الجهوية ولا لجنة المرأة، فيها واحد التمثيلية وفيها واحد التعددية وفيها واحد الأشياء اللي يمكن قريبة، يمكن كان طابع يعني الامبراطور غالب في تعيينها إلى آخره، ولكن راعت هذه التمثيليات لضمانات اجتماعيه والثقافيه والى اخره الى اخره. لكن هل تم نفس الشيء حينما اسندت الامور في التعيينات الاخيره المتعلقه لا بالسلطه العليا للصحه ولا فيما يتعلق بلجنه مراقبه الدعم الى اخره؟ لم يحدث. لم يعطي الفاعل الحكومي المهيمن يعني ما يجب ان يكون في هذه التعيينات الى اخره، ويعني كيف تمشي هذه السلطه. يعني معنى ان باش نكونوا منسجمين مع انفسنا، ها هي فضاءات السياسه وها هي مقوماتها وهي الممارسه ديال 13 سنه او 11 سنه. نحن اليوم عندنا واحد المشروع ديال الدوله الاجتماعيه، ايضا سيقع نفس الخطا، سيعطى التنفيذ واشراف عليه والمراقبه لمن لا يؤمن بالدوله الاجتماعيه. وكان واحد الوصف دقيق وجيد قالوا سي نبيل انه واحد السرقه موصوفه، انه ما يمكنش اي واحد ما مامنش بواحد الفكره او واحد المشروع الى اخره حتى ولو يبغي. اكثر من هذا، هناك واحد النظره اونتي انستيتيوناليست للانستيتيوشن، نظره لا مؤسساتيه للمؤسسات. لا يهم البرلمان هو كيف، ولا تهم الانتخابات، التي يهم هو كيف ارتب بها السلطات وكيف ارتب بها يعني شبكه السلطات الى اخره. واحد الشيء خطير يحدث اليوم في المغرب، ما لاحظتوش معنا ملي كتشوف البرلمان كتلقى واحد 1000 واحد تقريبا، كاين جزء منهم كيلعب موبيل وجوج كيبقى ثابت، بحيث انه ولات واحد لاكاست، واحد الطبقه ديال نبلاء الانتخابات اللي يمكن بهم كيتصايب واحد التزوير مشروع، يعني تقسيم ديال الانتخابات ديال هادو يمشيو هنا هادو يمشيو هنا. شكرا. هذه الاشياء كلها مستجدات، يمكن نرجع دائما الى يعني ما هو يعني دائما اسئله اخلاقيه ديمقراطيه، اخلاقيه الممارسه السياسيه الى اخره. ولكن راه عندنا واحد الجانب اخر ايضا، وهو اننا حنا كاحزاب سياسيه ويسار بالاساس، هذه الفكره حول النظر في انفسنا راه اساسيه. الشرعيه الاخلاقيه مطروحه، واحد الراحه الايديولوجيه دخلنا لها على غير الراحه البيولوجيه في انتاج الفكره وفي الصراع حول الافكار حول القضايا المجتمعيه، مطروحه بقوه. علاش؟ لان كاين يعني من اساليب عوده السياسه هو اعاده تنشيط الصراع الفكري والسياسي والاجتماعي على قاعده يعني التنافس السياسي، وبدونه ما يمكنش، والا غادي نكونوا كما قلتي في متشابهين كالرمل.